اختياريه. انا اليوم قلت لكم غنشارك معكم حشوه بسيطه. شحرت شوية ديال البصله مع شوية ديال زيت العود وشوية ديال البزار ومليحه، ضفت ليها الدجاج حتى هو شحرته، وضفت في الاخير شوية ديال المعدنوس والزيتون. صافي هو باش عمرت العجينة ديالي. كما شفتوا معايا جبدتها من المجمد. بالنسبة للبنات يعني اللي هكا عاملات ولا كيبغيو هكا يحضروا les quiches للدراري الصغار، خصوصا دابا قرب الدخول المدرسي، فكنحضروها بكمية كبيرة. كما قلت لكم في الاول، يا اما كديروها في بلاستيك غذائي وتحتفظوا بها في المجمد مده اسبوع، يا اما كديروها مباشرة في القوالب. الا عندكم هكا المجمد كبير كديروها في القوالب وتخليوها في المجمد، تغطوها بلاستيك غذائي، تلفوهم في البلاستيك غذائي وتخليوهم كيبقاو حتى لمدة اسبوع، ما كيطرى لهم حتى حاجة، وكيجيو يعني كتجي العملية سهلة، غير كتجبدوهم كتعمروهم بالحشوات اللي بغيتو.